في نموذج جديد من الذكاء الاصطناعي قالب الدنيا على النت الفترة الأخيرة واسمه سي دانس 2.0. الأداة دي بتطلع فيديوهات بجودة سينمائية، حركة كاميرا طبيعية وتفاصيل دقيقة وشكل قريب جدا من إنتاج استوديو احترافي، وده اللي خلاه يثير جدل كبير جدا بعد ما شركات عالمية كبيرة زي هوليوود كانت عاوزة ترفع قواضي ليها علاقة بحقوق الملكية. فالسؤال هنا، هل هو قوي فعلا ولا لأ، وازاي نستخدمه بشكل مجاني؟ في الفيديو ده هوريك تجربة كاملة فيها كل التفاصيل وبشكل مجاني تماما، فيلا بينا على طول. في الأول كده عايز أوريك بعض النتائج اللي بيعملها موقع سي دانس 2.0. تعال كده شوف معايا. في ناس كتير بتقارن الموقع الصيني سي دانس 2.0 بكلينج 3.0 اللي هو احدث نسخه من كلينج، والفيديو ده هوريك الفرق بين الاتنين في النتائج وانت بنفسك احكم على النتيجه عامله ازاي. عشان نبدأ التجربة المجانية للموقع ده هندخل على الويب سايت اللي قدامكم ده اللي اسمه cdance2/pro.com. هندخل على الموقع زي ما انتم شايفين كده. طبعا هقفل بس الواجهه دي كده، دوس كليك عشان اقفل الواجهه دي. هروح من فوق على اليمين هختار حاجه اسمها لونش اب بالمنظر ده، هيدخلني على الصفحه دي. طبعا ما اقدرش اسجل غير عن طريق الجيميل بتاعي، فادوس كليك على كلمه جوجل بالمنظر ده، وبكده انا سجلت على الموقع. دوس كده كليك على كلمه كونتينيو بالمنظر ده، فكده دخل على واجهه الموقع زي ما انتم شايفين. وهنا مديني في الاكونت الفري 200 كريدت بشكل مجاني، انا اقدر اعمل بيهم فيديو واحد. طبعا اهم حاجه هتقف هنا على الموقع هتلاقي هنا في مجموعه خصائص. اول حاجه من فوق تكست تو فيديو، ودي انت بتدخل تكست للموقع يحوله لفيديو. وفي عندك ايمج تو فيديو، ان انت بترفع له صوره بالمنظر ده وبترفع له برومت وبيخلي الصوره دي تتحرك او يعمل لها مشهد كامل. في كمان حاجه اسمها فيرست اند لاست فريم، دي بترفع له بدايه مشهد، او فيرست فريم اللي هو بدايه مشهد، ولاست فريم اللي هو نهايه مشهد. وتكتب برومت في النص يربط البدايه بالنهايه وبيعمل لك مشهد كامل بناء على الصورتين اللي انت بترفعهم له هنا. وطبعا ممكن في حاجه اسمها مالتي ريفرنس، ان انت ممكن ترفع له عدد من الصور وتكتب له برومت وتربط الصور دي ببعض. انت ممكن تقول له مثلا عاوز من الصوره الاولى تاخد الشخصيه دي، من الصوره الثانيه تاخد المشهد ده، من الصوره الثالثه تعمل كذا وهكذا يعني. طبعا احنا مش محتاجين كل ده خالص. اختار هنا حاجه اسمها تكست تو فيديو بالمنظر ده، عشان طبعا دي اللي بتاخد 200 كريدت، ان باقي الحاجات المالتي ريفرنس مثلا بياخد 450 وانا كل اللي مديهول على الموقع 200، فطبعا قليل. انا ممكن اجرب تكست تو فريم واقدر اجرب ايمج تو فيديو واقدر اجرب فيرست اند لاست فريم. ولكن مثلا اختار حاجه اسمها تكست تو فيديو وهدخل له كده البرومت اللي هو في برومت كده دخلوا له برومت ده. البرومت ده عباره عن مشهد سيارات ماشيه في شوارع طوكيو. طبعا هنا ممكن اقول له بقى انا عاوز النسبه بتاعت الفيديو تبقى 16:9، يبقى بالعرض ولا بالطول ولا باي مقاس، وعدد الثواني 5 أو 7 أو 8. بس خد بالك كل ما تزود عدد الثواني كل ما الكريدتس هنا زادت، طبعا مش هقدر اعمل فيديو. فانا اقل حاجه اشتغل بيها عندي هي الخمس ثواني. واهم حاجه اختار هنا سي دانس 2 برو وبس. هدوس كليك على كلمه جنريت بالمنظر ده. طبعا هنتظر بقى كده، اقفل ده كده وانتظر كده يبدا يعمل فيديو معايا. طبعا بياخد وقت كده لغايه لما يخلص. تعالوا كده بقى اوريكم طريقه تانية يعني بتديك محاولات اكتر بس محتاجه في بي ان. الموقع تاني اكلمكم عنه هو موقع دوباو. الموقع ده موقع صيني بيوفر لك تجربه مجانيه لموقع سي دانس، وبيديك حوالي 5 فيديوهات او 5 محاولات. ولكن مشكله الموضوع ده ان انت محتاج في بي ان. الموضوع يا جماعه مش صعب جدا، في بي ان سهل جدا ان انت تركبه على الاكستنشن او المتصفح بتاعك. ازاي بقى؟
هتروح لموقع جوجل وتكتب كلمه Urban VPN بالمنظر ده، هدوس كليك على كلمه Urban VPN بالمنظر ده، هيظهر لي الاكستنشن على جوجل كروم بالمنظر ده كده. طبعا هسيب لكم اللينك ده في الديسكربشن بتاع الفيديو. هتلاقي الاضافه بالمنظر ده، وده اللوجو بتاعها، وتعمل حاجه اسمها الاضافه الى كروم. طبعا انا ضفت قبل كده الاضافه دي، طبعا ممكن اثبتها لو مش مثبته عندي. هدوس كليك على لينك الاضافات اللي موجوده هنا ده كده، دوس كليك عليه وهنزل لغايه لما تلاقي الاربن في بي ان، وابتدي كده اعمل له ايه تثبيت او دبوس بالمنظر ده كده. بعد ما ثبت الاضافه هتلاقي عندك موجوده في الجزء الايمن بالمنظر ده، دوس كليك عليها بالشكل ده وتظهر لك هنا الاضافه اللي موجوده عندي. بس اقفل ده كده. اهم حاجه ان انت تختار اللوكيشن او الموقع يكون الصين. لو ضغطت هنا كليك على الدول هنا، ابدا سيرش على كلمه تشاينا او الصين بالمنظر ده كده، واختار دولة الصين، او اختار حاجة اسمها هونج كونج، برضو دي ولاية او مدينة في الصين يعني، اي حاجة فيهم هتشتغل عادي جدا. ودوس هنا كليك عليها هيبدأ يشتغل معاك اوتوماتيك كده. الاضافة اشتغلت معاك. نرجع بقى الموقع مرة تانية. طيب بعد ما شغلت بقى الفي بي ان اللي موجود عندي، هاجي هنا واعمل ريفرش الموقع مرة تانية، هتلقى الموقع كده اشتغل معاك بشكل رسمي تماما. بس المشكلة ان هو موقع بالصيني، فطبعا الصيني احنا مش فاهمين بقى صيني، فهتدوس كليك يمين في اي حتة في المتصفح بتاعك لو انت شغال بجوجل كروم، وتلاقي حاجه اسمها ترانسليت تو العربيه بالمنظر ده كده. طبعا لو ما عندكش لغه عربيه، طبعا لو لك انا مش قادر اترجم، دوس تراي اجين بالمنظر ده، هتلاقي كده كل حاجه ترجمت معاك في الموقع اللغه العربيه بالشكل ده. موضوع بسيط جدا. لو انت عاوز تترجم لاي لغه ثانيه او مش شغال عندك اللغه، دوس كليك على الثلاث شرط هنا وقول له تشوز انذر لانجويج، اختار بقى لغه ثانيه غير العربي. انت مثلا عاوز انجليزي، عاوز اي حاجه ثانيه، مفيش مشكله. ممكن طبعا اخليها هنا انجليزي عشان بس يبقى الموقع سهل عليا. دوس كليك على كلمه ترانسليت، فكده الموقع اتحول معاك من الصيني للانجليزي. شوف الموضوع بسيط جدا جدا. طيب ازاي بقى نشغل الاضافه بتاعه دوباو؟ من الجنب هنا اختار حاجه اسمها اي اي كرييشن، هتلاقي حتى كده مكتوب على الجنب هنا سي دانس 2.0، دوس كليك عليها بالشكل ده، فاوتوماتيك هو هيوديك على الصفحه دي. هنا مثلا هبدا اقول له مثلا مشهد كده لموميا بتمشي في شوارع التحرير وبتكسر في الدنيا. هنا بيبدا يقول لك انا هشغل لك سي دريم، انا مش عاوز سي دريم، انا عاوز سي دانس. فهعمل كده حركه حلوه، هقول له هنا ايه جنريت فيديو نوت ايمج، وابتدي هنا اعمل كده كلمه جنريت. برضه عايز اقول لك حاجه مهمه جدا، وعشان اكون قلت التجربه كامله بامانه، احيانا ممكن يقول لك ان السيرفر حاليا مشغول ويعني عليه ضغط كبير، هتدخل برومت مره ثانيه وتجرب مره ثانيه، ولو واقف معاك برضو جرب مره ثالثه، تقعد تجرب كده لغايه لما يبدا يشتغل معاك. انا قعدت اجرب اكتر من مره لغايه لما السيرفر كده اشتغل معايا كده. الفيديو طلع معانا كده، تعال نشوف مع بعض. شايفين يا جماعه النتيجه والواقعيه والتفاصيل الرهيبه. طبعا لو حبيت انك تعمل داونلود، دوس كليك على كلمه هنا داونلود بالشكل ده كده، فكده الفيديو نزل عندك على الجهاز. تعال كده نشوف مع بعض النتيجه عامله ازاي. دوس كليك كده. زي ما انتم شايفين طبعا النتيجه يا جماعه قويه جدا وتفاصيل رائعه جدا. طبعا عجبتك دوس كليك على كلمه داونلود بالمنظر ده كده عشان الفيديو ده ينزل عندك على الجهاز. طبعا كل برومز دي يا جماعه انا جبتها من موقع تشات جي بي تي، ممكن تساله في اي وقت انا عاوز مشهد عن كذا كذا كذا، وتشات جي بي تي هيديك البرومز بالانجليزي تحطه على الموقع على طول. بس انا للاسف الكريدتس معايا هنا خلصت، فاقدر اجددها مره ثانيه عن طريق ان انا اعمل تسجيل خروج من الموقع. هتيجي هنا على الصفحه الرئيسيه بتاعت الموقع، وتدوس هنا على هتيجي هنا تختار حاجه اسمها لوج اوت او تسجيل خروج، وتخرج من الموقع وتسجل بجيميل جديد، وهكذا. اشوفكم على خير، سلام.